السلام عليكم ورحمة الله. معاكم آلاء محمود، والنهاردة هنعمل وصفة سهلة جدا وهي القرنبيط معظم الناس بتحبه وهو طعمه حلو جدا، لكن هنعمله بطريقة مختلفة شوية هتبقى أسهل وأسرع وطعمها مختلف. في الطريقة اللي هنعملها النهاردة مش هنحمره في زيت ومش هنستخدم دقيق ومش هنستخدم بيض، هنعمله بطريقة مختلفة شوية. هيطلع من بره كريسبي وطعمه من جوه فيه توابل جميلة قوي، وهتحسوا ان انتوا خلصتوا القرنبيط في منتهى السرعة والسهولة، غير ما احنا متعودين ان هو بياخد معانا وقت اطول شوية. ويلا نبتدي على طول نشوف هنعمل ايه. هنجيب واحدة قرنبيط ونغسلها كويس قوي وننشفها، نصفيها كويس وننشفها ونقطعها لأجزاء صغيرة على قد ما نقدر، قد القطمة كده. وقبل ما نكمل الوصفة ما تنسوش تعملوا لايك دلوقتي، وتعملوا اشتراك في القناة، وتدوسوا على الجرس الصغنن علشان يجيلكوا نوتيفيكيشن أول ما انزل فيديو جديد. جبنا زيت زيتون وهنحط عليه التوابل اللي معانا النهاردة هي ملح، كمون، بابريكا، توم باودر، وأوريجانو ناشف أو زعتر ناشف. هنحط التوابل دي كلها على زيت الزيتون. زيت الزيتون من ربع لنص كوباية حسب حجم القرنبيط اللي مستخدموها. لو واحدة كبيرة هتبقى نص كوباية زيت زيتون، لكن لو واحدة صغيرة أو هتستخدموا نص واحدة مش واحدة كاملة هيبقى ربع كوباية زيت زيتون كفاية. بعد ما حطينا التوابل على زيت الزيتون هنقلبهم كويس قوي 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 جوه الزيت. انا بالنسبه لي مش هستخدم كل قرنبيطه مره واحده زي ما قلت لكم، ممكن تستخدموها كلها او تشيلوا على جنب، حبه تستخدموهم في وصفه تانية في اكله تانية ايا كان. فانا شلت منهم حبه على جنب استخدمهم بعدين. وهنكمل بقى الحبه اللي احنا جهزناهم دول وقلبنا التوابل قبل ما نحط الزيت على القرنبيط. ندي تقليبه تانية عشان نتاكد ان التوابل كلها اتقلبت كويس في التوابل، اتقلبت كويس في الزيت، وبعدين ننزل بالزيت والتوابل دول على القرنبيط المغسول ومتنشف كويس. اهم حاجه في وصفه النهارده، او هي الحاجه الوحيده اللي هنعملها في وصفه النهارده، ان احنا نتاكد ان كل ورده من وردات القرنبيط متغلفه كويس جدا جدا بالزيت والتوابل، لان هي دي هتبقى الطعم الاساسي معانا. فعلشان نتاكد ان هي متبله كويس نحاول نقلبها كويس جدا جدا في التوابل دي. فهنفضل نقلب فيها كويس على قد ما نقدر، ونتأكد تاني ان كل واحدة منهم متغلفة كويس بالزيت والتوابل. وبعدين بقى هنشوف هنخليه ازاي كريسبي من بره. علشان يبقى كل واحدة مقرمشة من بره هنستخدم بقسماط مطحون. انا هحطلكوا اسم ونوع البقسماط المطحون اللي انا استخدمته، لكن انتوا ليكم حرية الاختيار برضو تستخدموا النوع اللي انتوا عايزينه. وكمان هحط عليه رشة جبنة بارميزان أو بارميجان حسب انتوا بتقولوها ازاي، مش فارقة، المهم هنحط رشة من الجبنة، ودي اختياري، لو انتوا حابين تستغنوا عنها مفيش مشكلة. وهنرجع تاني نقلبهم. هنخلي البقسماط المطحون والجبنة يغلفوا برضو معظم الورد بتاع القرنبيط من بره، علشان هو ده اللي هيدينا الطعم المقرمش من بره. انا هقولكوا على طريقتين تسوية، هعمل انا طريقة منهم والطريقة التانية لو انتوا حابين تعملوها اختياري براحتكم. انا هستخدم الاير فراير علشان اسويه. فالاول هجيب الاير فراير وهسخنها من دقيقتين ل3 دقايق على 390 او 400 لحد ما الاير فراير تسخن كويس من جوه. تقريبا خدت مني 3 دقايق تسخين، وبعدين هرص جواها القرنبيط واخليه ياخد وقته. وهو بياخد وقته كده في السوا هنرجع اقول لكم لو مش عايزين نستخدم اير فراير هنعمل ايه. هنجيب طاسة أو صينية في الفرن، صينية في الفرن، وهنحط عليها ورقة زبدة. تاني صينية في الفرن وعليها ورقة زبدة، مش محتاجين ترشوا ورقة الزبدة أي حاجة، زي ما انتم شايفين أنا مرشتش الاير فراير أي حاجة. فهنجيب صينية في الفرن ونحط عليها ورقة زبدة ونرص القرنبيط ده على ورقة الزبدة مش فوق بعضه، عايزين نحط وان لاير أو طبقة واحدة على ورقة الزبدة. ونفس الخطوات اللي هعملها في الاير فراير هي اللي هنعملها في الفرن، مش هتختلف في حاجة وهتطلع برضو كريسبي في الفرن.
وبعدين هديله بقى وقته يستوي، بياخد دقايق. انا بالنسبه لي اسهل في الاير فراير، هياخد دقايق مش هياخد وقت كتير، لكن مفيش مشكله لو الاير فراير مش متاحه، ممكن نستخدم زي ما قلنا في الفرن وهيطلع نتيجه متقاربه جدا. لو حد عايز يقليه نقليه مفيش مشكله، بس يعني الافضل خلاص احنا استخدمنا زيت زيتون، فمش ملوش لازمة احنا نقليه في زيت تاني. هديله كده تقليبة سريعة عشان اتأكد ان كل الجوانب اتحمرت. بعد ما هو كان على درجة حرارة قليلة هو استوى من جوه كويس، عليت درجة الحرارة عشان بس يبقى كريسبي من بره. لو بنعمله في الفرن، لو في الفرن هنسيبه يستوي وبعد شوية هنطلعه ونقلبه على الوش التاني وندخله يستوي تاني، او تقلبوه بنفس الطريقة اللي انا عملتها دي. فمش عايزين ننسى ان احنا تقليبته هتبقى مهمة قوي، يعني بعد شوية لما اتأكد ان هو استوى من جوه هنديله تقليبة ونعلي درجة الحرارة علشان ياخد الطبقة المقرمشة الحلوة دي من بره. وزي ما انتوا شايفين طلع شكله حلو ولونه حلو جدا، كان طعمه حلو وكان كريسبي من بره وكان التوابل فيه جميلة من جوه. انتوا ممكن تزينوه بأي حاجة خضرا، مش فارقة النوع. أنا استخدمت chives قطعته صغير وزينته من وش، واستخدمت الصوص ده جنبه، ده البيك صوص اللي أنا استخدمته. وبرضو هكتب لكم كل الحاجات اللي استخدمتها وكل البدايل في صندوق الوصف تحت. وطبعا يعني هو اختياري الصوص ده، بس انا لو اقول احسن حاجة تمشي مع القرنبيط هي عصرة ليمون، فاحنا لو عصرنا عصرة ليمون فوق القرنبيط ده هيبقى برضو تحفة. بس كده خلصنا، زي ما انتوا شفتوا وصفة سهلة وسريعة ومختلفة وما خدتش وقت خالص. لو عجبتكم الوصفة ما تنسوش تعملوا لايك وكومنتات تحت وقولوا رأيكم ايه، واعملوا اشتراك في القناة دلوقتي وفعلوا زر الجرس علشان تعرفوا كل ما انزل فيديو جديد يتبعت لكم على طول. شكرا.